تركبوا فيها خرطوم الهواء تويو داسبيراسيون. فيه جهتين، تركبوه من هذه الجهة توجدوا هذا الغاكوغ، دخلوه بهذه الطريقة للداخل وهكذا يكون تركب مليح. والجهة الثانية للخرطوم تركبوا فيها هذا الأنبوب تلسكوبي. هذا الأنبوب من مادة مضادة للصدأ، تقدروا تزيدوا له في الطول حتى 80 سنتيمتر بواسطة هذا الزر. طبعوه هكذا للأمام وتتحكموا في طول الأنبوب. كاين هذه المكنسة الخاصة بالأرضيات والزرابي. هذه المكنسة في الأسفل راح توجدوا هذا الفوهة اللي يدخل منها الغبار أثناء الاستعمال. توجدوا هذه القطعة من الكاوتشو. هذه القطعة أثناء الاستعمال راح تساعد به توجه الغبار كامل للأمام وبالتالي يدخل في هذه الفوهة. تستعملوها بهذه الطريقة في الأرضيات اللي تكون ملساء، وكذلك الزرابي اللي ما يكونوش مبرين بزاف. لما يكون عندكم زرابي اللي يصعب انتزاع منهم الغبار بطريقة سهلة، لهنا تستعملوا هذه الفرشاة. بالضغط على هذا الزر لهنا راح تخرج هذه الفرشاة. هذه الفرشاة راح تساعدكم تخلصوا من كامل الغبار اللي يكون في الزرابي السميكة، الزربيات اللي يكونوا خشان يكونوا مبرين بزاف، وكذلك الأرضيات اللي يكونوا حرش. تضغطوا على هذا الزر باش تدخلوا كذلك هذه الفرشاة. تلاحظوا فيها هذه العجلتين، هذه العجلتين اللي راح يساعدوها بتتحرك من مكان لاخر اثناء الاستعمال. هذه الحركه للاعلى وللاسفل اللي راح تساعد هذا لابغوس بالدخول تحت الاثاث. كذلك تلاحظوا انه المقبض يدور بزاويه 360 درجه، هذا لتسهيل عمليه التنظيف وحركه الفرشاه اثناء الاستعمال. كاين هذه الفرشاه دو زونا. هذه فرشاه دو زونا تستعملوها على طريقتين، تقدروا تستعملوها كفرشاه او بهذه الطريقة في الأماكن الضيقة سواء في الأفرشة أو في الأثاث. كاين هاد لابغوس اللي تكون بهذا الشكل، تكون عريضة. هاد لابغوس تستعملوها في الأفرشة المبطنة كما السرير اللي يكون كابيتوني، ثم تقدروا تنظفوه من الغبار بهذا الفرشاة. لي فوتاي وين يكون الفراش مبطن تقدروا تستعملوا هذه الفرشاة. وللاحتفاظ بالملتحقات في مكان واحد عند عدم استعمالهم، وفرت لكم هذا الملحق. هذا الملحق اللي هو عبارة عن منظم انغونجمون، ثبتوا فيه هذا لي بغوز عند عدم استعمالهم، ثبتوهم بهذه الطريقة. ولتخزين المكنسة الكهربائية تقدروا تخزنوها بهذه الطريقة العمودية أو بهذه الطريقة. تعلقوا فرشاة الخاصة بالأرضيات خلف المكنسة الكهربائية وتثبتوا هذا الملحق على الأنبوب.